ابو كرار الذهب. حبيبي ابو حيدر حبيبي. وش تسمعنا اليوم؟ والله وش اسمعك اليوم فكاهي، شو تقول يا اخوي؟ اي والله كوميدي. اقول انت وين وانا وين؟ ايه. وش قد فرق بين الاثنين؟ بين الاثنين. انت عندك قصر عالي وانا ساكن غرفة طين. انت عملة فلوس عندك وانا شيخ المفلسين. انت على المودة لبسك وانا سترة مفتحتين. عاف المرحوم جدي، عافية جدك قد حنين. طلعت السترة كبيرة لأن جدي كان سمين، كان وزنه 12 كيلو ووزن جدي وزنتين. انت بيتك بيه هدوء وانا بيتي بيه ونين. انت بيتك بيه بلابل وانا بيه غراب البين، وانا بيه غراب البين. من الغراب شرفك؟ والله اللي ببالي ما اقول لك. لا لا لا. ما اقول لك. بس الحكومة. لا لا. عملت بلاني. يلا اترخص. هلا والله.